منو؟ افتح الباب. انتو منو؟ ايش رايدين؟ افتح لك جبان، انا كسر عليك، افتح. يمه حسن، يمه يحيى، فدوى اروح لك يمه، لا تفتح الباب. اوقفي يمه، خلي اشوف ايش يردون. يمه يحيى، ولك يمه فدوى اروح لك يمه، ولك يمه لا تفتح لهم الباب، هذول جايين وناويين على الشر يمه. بسرعة. انت شهاب؟ لا مو انا شهاب. يلا طلع لي شهاب بسرعة. شو تريد من شهاب اخي؟ طلع امشي، امشي قدام يلا. فد لحظة، شهاب هذا مسكين ومريض. بدون كلام امشي. اي تسمح لي اخي، انتم شنو؟ شرطة؟ دولة؟ شنو انتم؟ ما حد ياخذه من يدي. شهاب يمه، ولك يمه يحيى، ولك يمه فدوى اروح لك، الحق وليدي، الحق اخوك شهاب راح ياخذوه. سكتها. يمه وش يمه الانضباطيه راح ياخذون يمه عيني. لا تعوفيني يمه، انضباطيه يمه. يحيى راح ياخذون الانضباطيه يحيى. يمه فدوى اروح لكم يمه، شهاب وليدي ما حد ياخذه مني. وقف، هذا شنو؟ هو هذا شهاب. شهاب هذا واحد مخبل. لعد انتم على من جايين؟ سواها عماد. اسمع، انت شو تصير منه؟ هاني اخوه. تعال اقول لك، راح اقول لك حكاية لله، واذا طلعت منك هذا بيتكم ينسف من القاع. هسه تحكي يا اخي، انا ما دا افتهم شيء. اخوك مطلوب للاعدام، بديل واحد مليونير. يمه يمه لا تعوفيني يمه، يمه راح ياخذون الانضباطيه يمه. يمه شوي يمه ما حد ياخذ.